بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اخوكم ريان اوسم زد، ومعنا فيصل سكاي بلوك الحلقة الثالثة. يا تام تام تام. إيه. okay طيب، اشرح لهم الاشياء التي حصلت في الاونة الاخيرة. نعم، سوف ما ترى هذا ما ترونه يعني كذا. نعم. في واحد هنا موجود. oh my god، oh my god. الزبدة ضبطنا منطقة شوي، مو رتبناها، مو ضبطناها، رتبناها. خلينا الاشجار هناك، حطينا هنا الاشياء. بتعلمون ليش جمعنا هذه هنا. وفي برضو في هنا dirt زيادة هنا، yep هنا. فحطينا هذه بس عشان بوريكم شيء على السريع وبنشتغل عليه. هو تحدي في تحديات ال map، اللي هو طبعا زي كل عادة، زي كل حلقة، تحدي منكم وتحدي من ال map. أيوة. تحدي من ال map وتحدي منكم. فتحدي ال map ايش فيصل؟ تحدي ال map انك تسوي make farm، make wheat farm. make wheat farm. تسوي مزرعة wheat. مزرعة wheat. شلون تسويها؟ بال grass وتجيب bone meal زي كذا. حاول نطلع seed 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 seed. الالوان لا ترميها، نحتاجها بعدين. ايه نحتاجها. okay، لما ما اطلع seed. okay حبه. لا طلع معي حبتين انا. ايه okay. يعني بس خلاص كذا. okay it's good. وبعدين اصبر، لا تشيل هذه. وش؟ خلينا نجيب نزرع حول هذا المويه. okay. okay معك seed؟ اي معي seed، 5 seed. كويس، نحتاج زيادة. خليني باخذ bone meal. اتوقع يكفي ان شاء الله. نروح 3 4 5. ممكن نسوي اليوم تحدي ان شاء الله، اللي هو راح يكون حاول انك ايش تجيب 10 gunpowder. ف yep احنا معنا من في chest جمعنا يعني. yep في 4 حبات تقريبا، يعني ناقصنا كم؟ ناقصنا 6. okay 6. اصبر، وش معك bone؟ في كثير واجد. okay كويس. okay هو ما عندنا صح؟ لا معي. معك okay. حط الباقي. okay خلها تزرع على بال ما نسوي الاشياء الثانية. طيب هناك ما في mobs الى الان. هذه ما ادري هل كانت موجودة الحلقة الماضية ولا لا. زبدة حطينا الاطراف هذه صورناها. كل شوي ينكسر اشياء من كثر ال creepers، لكن نضبطها. كل شوي نضبطها ونروح ندرب. طيب في ناس قالوا يا ريان ليش ما تسوي، او ليش ما يا فيصل وريان ما تروحون يعني بعيد، مثلا كيف روحوا مثلا 700 block. هي كم 700 فيصل ولا كم؟ 200 اتوقع. 200 block، ما ادري كم block، لكن تروح بعيد وتحصل عالم عادي وتجيب منها اشياء وما ادري ايش. okay احنا عارفين هالشيء هذا، لكن وش الفائدة اذا رحنا مكان بعيد؟ خلاص راح تخرب السلسلة، كاننا قاعدين نلعب survival عادية. yep. فراح نخليها بمتعتها، بحماسها، بصعوبتها. ف yep وان شاء الله في الحلقات القادمة يعني بتشوفون ال mob trap والاشياء الخرافية كذا. يعني مكان هذاك راح نخليه mob trap ان شاء الله. طيب خلينا نشتغل الحين، مع ان عندنا slabs. خلينا نشتغل على نوسع المنطقة، ايش رايك؟ حلو. yep. okay بحاول هنا slab ترى نوسع بزيادة. okay كذا. wow والله سويت كثير مرة، 5 تاكات. الو. okay انا ما قلت ابدا من هناك، ابدا من هناك. خلينا نبعد عن spawner، نبدا من هنا. okay. okay كويس ما طحت. روح خذ الجاي يمين وانا جاي يسار. okay خلها، ما يحتاج كسر خلاص. يعني بس كذا. برضو في شيء مثلا في تحدي في اساسيات تحديات ال map. الصراحة احنا ما حطينا لكم تحديات، لكن راح نحط لكم رابط ال map. حاطين احنا ولا لا؟ ايه حاطين. yep في موجود التحديات؟ لا احنا حاطين ال MediaFire على طول اللي تحملها. okay. ومع في الحلقة الجاية ان شاء الله. الحلقة هذه راح تكون في ال description تحديات كذا، رابط ال map والتحديات جوا، بتشوفون هناك عشان اللي يبغى يشوف تحديات كيف ما نسويها. في تحدي اساسي اللي هو سوي بيت، ابن بيت. طبعا ما راح نبنيه ابو كلب، فراح نخليه في حلقات بعدين يعني. yep. يعني عشان نشتغل عليه كويس، ما نبني بيت ابو كلبي. شفت المنطقة هذه، يعني المنطقة هذه الحالية تراها تسليكيه، منطقة بس تأدي اغراضنا. يعني هنا generator، stone generator، وهنا خشب. كل ما احتاجنا الشيئين هذول بنوسع منطقة. يعني حاليا قاعدين نشتغل في توسيع المنطقة. وتقريبا ما اشتغل، سوينا طلباتكم اللي هي لا تشتغلون الا بتصوير. في اشياء مثلا زي التجميع هذا ما نصور طبعا، ما مين يبغى يتفرج على انك تجمع stone؟ شيء جمع. yep. Yep. وفيصل دخل ماينكرافت. الله الله. قلتها قبل لكن ذاك التصوير ما ارتفع. ها؟ yep. مرة كنا مسجلين ايش؟ Cubs and Crims كان ال game ابو كلب. طيب. Okay فيصل ماني؟ عفك. لا في واحد اعطاني book. Hey wake up. Okay انا بعدت مرة بزياده، خليني اروح اكمل هنا. وش بعد؟ لا اله الا الله كذا. رسول الله. اي yep، لا تنسون تشوفون المقاطع اللي قبل. عندي مقطع قبل وعند فيصل مقطع قبل، لان هذا راح ينرفع المغرب ان شاء الله. وفي مقاطع نزلت لنا الظهر. ايش نزل انت؟ Survival؟ انا بنزل SD بس مو hype يعني، كوم HD مع عبد الرحمن وسلوم. Yep كويس. لا تقولي بعد اعطاك ستريف مرة ثانية. انا اعطيتهم انا كبير. حبيبي. إيه. لا هلا اقدر. Team. لا اكيد شباب الظهر ما فاز فيصل، ما فاز ترى فيصل ما فاز. GG GG. Okay. طيب okay. ما فاز. الله يردك يا شيخ. إيه. ننتظر احنا الليل الحين. Yep بيجي الليل بعد شوي عشان نسوي التحدي حق ال creepers. Yep. طبعا ما راح نخش عليهم في الليل لان بناكل تبن، ننتظر الصباح الجاي عشان ايش؟ عشان هم يموتوا يعني يحترقون ال skeleton يحترقون. وحنا نقدر هذا ايه welcome back شو اسمه هذا، نحشر ال creeper ونذبحهم ونرتاح يعني بدون ما نتقروش. Yep. إيه. Okay طيب الشيء slab ما يرسبن عليه احد، بس هذا block ممكن احد يرسبن عليها. حطيت block إيه، اذا ثاني. حطيت slab على slab يرسبنون صح؟ الظاهر تبغى تتاكد حط فوقها شمعة، اذا انحطت شمعة لا هذه لا ما لها دخل، ما ادري والله لكن اتوقع لا. على فكرة جاء الليل. Yep. طب انت انا مشيت كذا وانت مشيت كذاك okay. انا اصلا كنت يوم اقول لك انا يمين وانت يسار كنت اقصد انا حفرت في النص، ما حفرت قصدي مشيت في النص اساس اني انا اسوي هنا وانت تسوي هنا، لكن يلا. Okay من هنا okay ما في مشكلة عادي. ما في مشكلة يا صديق، سوي هذا كمل، ركب. كمل. Yep. سوي هذا ركب. إيه. طيب اللي عندنا موسى باثرته. طفي الانوار عشان ما تشوف. امسح. لا تكفى. لا. إيه. طيب اكسر هذه نشوف هذا ال mobs يا ايش اخي صار لهم. هذا في glitch خايس هنا، تحط block فوق تيجي تحت. وشو؟ تررم رم ررم رم ررم رم ررم. ذاك spider، creeper. ما معي speed فبموت طيب، شنو؟ ما ادري شكلك حطيت بلوكين فوق بعض. والله. بذبح نفسي. Okay. ثواني. يعني لازم نشمع يعني ريان بعد. Yep لازم نشمع احتياطا، وغير كذا احسن عشان تكون المنطقة منورة. Okay طيحت creeper وهذا Skeleton. اي نحشر skeleton. والله شو نسوي به؟ خلنا نحشر. ايه خلنا خلنا نحشر بس كذا احتياط. جيب لك. ايه لا عشان نسوي حق هذا. حق ايش؟ ال CD، نحاول نجيب CD. Okay. حق مين؟ عليك؟ حق علي. خلنا نحطه في الزاوية هنا، تعال. تعال. ايوه خليه يجي. لا دخله. أدخل. اصبر. ما يدخل. اصبر، بحاول اخليك تدخل. ثواني فيصل. يلا دفه. أوه. ايوه، جا، اصبر. جا. لا، ادخل معي. ايوه، ها. وخر فيصل، وخر، بحط block. الله يرجك، بحط rocket اختي، احط rocket. Okay جوني زومبي. يا ابوي رسمنا واجد هنا. إيه، والله رسمنا واجد. Okay، تعال فيصل في creeper هناك نحشره. والله. ثواني، هذا والله لو نسوي ذا التحدي ترى شيء. ثواني بروح اجيب بلوكات. أصبر. انا بحاول بموت، ها ما اقدر اركض. طب بس اي روح موت نفسك. امسك. Okay، مشكلة بدأوا يرسلون معاهم ناس. ف Spider. ثواني لا يجي creeper، بس لا يجي creeper، لا يجي creeper. واجدين. اصبر معك بلوكات انت صح؟ اي معي بلوكات، بس انت تعال عشان نذبح spiders. لو نحشر هنا البتاع. اي جا. ثواني، ادري ما عليك. انا بشيل اللي ورا، ها، Okay، خليك شيل اللي ورا، انا بسحب ذولي. Okay، spider اسرع، فلذلك خلني بسحبه لين اذبحه. اصبر، ريان. ما عليك، ما راح ينفجر، ما راح ينفجر. انا ابغى شموع. okay انت معليش. ترى يمكن يجيك. ما عليك ما عليك، بزبل بزبل. بروح شمع هناك انا. okay. Okay. ها جاك. شمع، لا هو ورا الشجر، ورا الشجر ترى. بكمل إيه، هنا البيت هذا، او مو البيت، ما ادري الشيء هذا. حلو. في ما الو، هلا الو. هلا هلا، معك معك. قلت okay، حلو؟ ماشي. Okay، ايش تقول؟ الو. Okay خلنا كذا. هذا يجيب دفة. بحاول اني اطلع من هنا باسرع شيء ممكن. طيب فيصل؟ تدري شلون، تدري شلون؟ ايه ابى نظرة، ابى اخليه يسحب، ترجع. بخلي نظرة، ابى اخليه يدخل معي، ابرقه هنا، بحط block وامشي، انت سكر عليه ها؟ وانا سكر. Okay. مع اني احس احساس انه بيذبح، بينفجر، لكن لا. نقول ان شاء الله، نقول ان شاء الله. ها سكر وراي انت ها؟ جهز block، انت جهز block. Okay بس لا تجي، خلني بنتحر. Okay عملية حشر. أوه، creeper ين. Creeper. نجرب في الاول اذا ما ننفع. Okay انا ينفجر يعني عادي. يا اخي وش ذا النامس الخياس؟ زعجني. يا اصبر، جاك جاك. يلا بخليه يجينا ها؟ ابعد انت ابعد. يلا روح. تعال تعال حبيبي تعال. ايوه. جا. Yep. لا فيصل. ووهو. Okay، it's okay، it's okay. حلو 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 التجربة، حلو حلو التجربة. سكر سكر هنا. لازم نسكر بسرعة. Okay ما في مشكلة، ما في مشكلة. لا هو اصلا ما لحقني وانت جيته بسرعة. ثواني، ثواني. جهز block انت، جهز. انا مجهز ال block، مجهزها، لكن انت لا تقرب له، لا تقرب له مرة. Okay. فهمت؟ ثواني جاني جاني. ابعد ابعد، خليك في الزاوية. بعت. هو اساسا بيدخل جوا بيناظر يمين يسار يمين يسار. Okay. Okay تعال، Okay، ها تعال. اجي. لا لا لا. دخل. لا لا لا، طلع. طلع طلع، جاني دورك دورك، رح رح انت رح. طيب. حط بلوكتين وارجع على طول. ايوه ايوه. لا لا لا، جاك مرة ثانية. روح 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 فيصل، روح فيصل. Okay. ما في بلوكات، ما في بلوكات. اصبر. لا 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 لا. حشرت حشرت حشرت. لا، طلع، طلع، طلع. وش مسوي لي درج انت؟ مسوي لي درج. ما ادري، ما ادري. بعد بعد بعد. بعد، بعد. بعد، بعد. Okay. Okay، بعد فيصل. بعد، بعد، أنا، ها؟ انا ما اقدر اركض، بعد شوي ما اقدر اركض. ما عليه، ما عليه. مسوي لي درج انت هنا. اقطع ام النامس الخياس. اي وخري. اصبر، اصبر. ها، جاهز. بجيب انا. بحاول اني اذبح، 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 اذبح هذا زومبي. ثواني، ثواني. اذبح زومبي، اذبح زومبي. هو معي، هو معي، هو معي. معي، معي، هو معي. جو، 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 واجدين. فيصل، فيصل، روح انتحر. ارمي اغراضك وروح لا، انتحر. لا، لا. انت بلا يكسر ال generator. يا روح انتحر، روح انتحر. هج. جاء وراي صح؟ سبي كذا راح. ثواني. فيصل، اوه، لا ترسم وقت مكان غلط. لا، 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 ما رسمت. لا، فيصل، هج، هج، هج. وش وينه؟ هناك. ما اشوفه ترى انا. اما. والله ما اشوفه. تكفين لا تنفجرين عاد، لا، لا، القراص تكفين. يا اخي هذاك بعد حسب ثواني، ثواني. خلنا هنا، Okay. انا الزومبي مرة مقروشني. Okay، يلا، يلا، بيجيني، بيجيني. خليه طيب، يجيني. ما لعب الكات. ص، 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 ص. الو، انحشر. انحشر فيصل. هي. انحشر جوا. إيه. ها. ص، ص، ص. مكانه غلط. مكانه غلط، نبغى المويه حقتنا generator. فيصل، ايوه. عط دفة ثانية. عط دفة ثانية. كفو. صح، صح، صح فيصل. Okay. ايوه، تعال، Okay. تعال. تعال، معك بلوكات ولا لا؟ اي، معي، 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 معي. Okay. ادخل، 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 Okay، okay. ادخل، ادخل. اصبر، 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 لا ترقى، لا ترقى. يلا، يلا، احشر. Okay، دخل، دخل، دخل. حشرته؟ كفو. أوه، yep. كفو، تم حشر creeper نجاح. جي لا ترقى انت، ها؟ هذا creeper، creeper تم الحشر. وين، وين تشوفه؟ اي، انا قاعد اشوف راسه. إيه. والله ورقيت انت، اي. GG. أوه. نفتح لك كذا فتحة. ترى وراك زومبي، وراك زومبي، وراك creeper. اما. في creeper هناك يا اخي، لازم نشمع. اصبر، خلنا الزبدة، خلينا نرجع لمهمتنا الأساسية. ال creeper ما يختفي صح؟ ان شاء الله، ما ادري، لان ذيك مرة الزومبي اختفى. الزومبي اختفى، لكن creeper ان شاء الله ما يختفي. اهم شيء Okay، بس واحد بعد. سوينا تحدي. Okay، فيصل ترى جاك ذا. Okay، ما عليك. قاعدين ترى نخاطر باننا قاعدين. ثواني برمي اغراضي. انا بحاول اجيب شموع. Okay، ورا ما انتحرت انا. إيه. Okay، طيب، ترى بزغ الفجر والعصفور إيه، صوصو حطينا يعني. شمعة. حط شمعة هنا. وحط ان شاء الله ما شمعة هنا. ان شاء الله ما ينفجر، مو ما ينفجر، ان شاء الله ما يجي شيء يعني. Okay، بس ترى بيحترقون بعد شوي. احتياطا، اي احتياطا بحط عليه تحت مويه. ما ادري. أب أب. اتوقع ايه صح له صح دخل؟ صح، ما الا له دخل. اساسا اختفى. Yep. اما معليش على الخبر. اصاب. لا لا والله موجود موجود، انتبه انتبه. ثواني بكب عليه مويه. كب كب كب. ثواني. كب كب عادي، كب عادي، كب عادي. ايوه خلاص. هج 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 هج. Okay، عشان لا، نشوفه هنا. بيقدر ها. يطلع على بلوكتين. ما عليك، ما عليك، سكر عليه هناك. او مو من هنا، من هنا. اصبر، خلاص خلاص. ثواني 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 فيصل. خلاص سكرت سكرت سكرت. لا لا تسكر، لا تسكر كامل، لا تسكر كامل. خلاص خلاص، خله خله خلاص، Okay، كذا، Okay، خلاص، Okay. كذا كذا. كذا كويس. خله يلعب هنا لحاله. قلبش حنانش قلبش. وخرب تاكل عظم. لا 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 لا، team team team. جوا. ايه شوف هذا. يلا مشينا مشينا creepers بس مشينا. يلا يلا بس ما يسوون respawn، despawn despawn، لا قهر. راحوا. ما بقى اثنين بس، تعال. أو باقي ثلاثة، باقي ثلاثة، اصبر اصبر، هدي هدي، اصبر. وش يبي ذا؟ وين ذا جاي معهم فزع يعني ولا ايش؟ طب قدام، طب قدام، روح قدام، روح قدام. على طول روح قدام؟ على طول دلع، ايه. دلع، دلع، Okay. دلع. لا تفكر. انفجر. Okay، طلعت من هذه من حبة، حبة واحدة. كم؟ طلعت حبتين هنا. حبتين هناك، كم هناك؟ أربعة هناك. أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة بس. سبعة. Okay، باقي ما مشكلة، ننتظر بعدين. تعال تعال. Okay. Okay. حط هنا بلوكات. طيب، عندنا من الأغراض اللي ما نحتاجها الحين. Yep. والنامس مقروشني. طيب، خلينا نشوف. أحسن شيء في ال، يعني ال، شو اسمه؟ في المزرعة هذه انها بتوفر اكل شوي، فشي كويس. Yep، وعندنا bone واجد. نطلع ال wheat ولا؟ Yeah، خلينا نطلع ال wheat. Okay. Okay، كنت بسوي شيء. اوف، وش ذا؟ Okay، ارجع لهذا. حبة sand. Okay، كفو. Okay. Okay. ده. دا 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 دا. قاعد افكر بفكرة شريرة، شويوة. وش الشويوة؟ ترى بس اي وين راح؟ اختفى. لا والله. والله اختفى. لا creeper. لا يا شيخ والله Okay، راح creeper، Okay. شكرا. GG. GG. برضو win. Rest in peace. ها والله ما اصبر، ايه. Okay، انشرت انا. قطعت. GG. حشرنا creeper، لكن بس اهم شيء انه سوينا تحدي يعني، هذا الشيء الكويس في الموضوع. Yep. نسوي هذا، نحللها. ما عندنا، خلينا نسوي كذا. نسوي حبتين. حبتين. Okay كذا خلاص. Wow والله جمعت wheat واجد. اما كيف؟ والله مرة واجد. عطني بالله، عطني خليني اسوي اكل، والله اني جوعان جوع مو صاحي. كيف؟ 32 كويس. مرة كويس. 12 حبة. اوه achievement. Okay، راح نعيش بسلام يعني، إن ناكل ما نروح ننتحر. وفي ناس صدقوا يوم حطيت سالفة اللي شو اسمه؟ سالفة ايش؟ يوم قلت في ال commentary الماضي او المقطع الثاني Skyblock 2، قلت اللي يعد ذبحاتنا راح ياخذ giveaway. اساسا ذبحاتنا اكثر من اللي قاعدين تكتبونه. فيصل لا، فيصل لا، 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 قاعد اكتب كلام كثير. خرب عليك. بس RIP creeper. Rest in peace. Mister Creeper. نقلبها شو اسمه ذيك سبليك. سبليك. okay، في اقتراح بعد قال، شفت في تعليقات فيصل اللي يقول ورا ما تسوون arena، مو arena او نسوي arena بس، لكن بعدين هذا بنسويها اذا جتنا موارد، جتنا اشياء حلوه، لكن اساسا في كل حلقة مثلا ورا ما تصير في مثلا في PvP بينك انت وفيصل، وانتوا ريان، فقول لهم الفكره. فكرة ان كل قبل نهاية كل مقطع نسوي PvP بيني وبينه، واللي يموت يحسب له نقاط اللي يفوز قصدك، شو اللي يموت؟ اللي يفوز يحسب اللي يفوز يحسب له نقطة، ويعني سجلها كتسجيله يعني عشان ننهي بها الحلقة يعني. yep. شيء كويس. okay خلينا نسوي هذه كذا. جيب خبز انت، تراك اخذت كل شيء. ما تعرفني انت؟ هي. okay امسك. امسك. عفوا كم باقي على الليل؟ okay باقي كويس. ايش؟ باقي كويس. هنيبر ليه؟ خلينا نحط هذه تزرع لحالها. okay نرجع هذه. طب ما حطيت timer ولا اذا خلصنا على طول من هذا خلاص؟ من خلصنا من ايش؟ من تحدي ولا اذا خلصنا تحدي خلاص؟ خلينا نكمل على ما يجي الليل. كمل. okay سلابات. okay. okay. في تحدي يقول اصنع رجل ثلج، لكن رجل ثلج كيف بنجيبه؟ yep هنا ما هنا السؤال يعني. زي اصبروا. Skyblock الاولى كنت في منطقة ثلجية. yep. لكن هنا ما في. وين القى هذا الشيء؟ ايه هنا زي ما تشوفون biomes plains، يعني حقت الشجر عادي طبيعي، فما يجي عليه ثلج ابد. yep. بس اتوقع هذا الشيء راح يفيدنا مرة، قل ليش؟ اذا جينا نطلع mobs. ايه شلون؟ نجينا نسوي منطقة كذا، فهمت؟ grass كذا نخليها في مكان بعيد ونبعد عنها، واتوقع يرسبنون pigs، يرسبنون ذا. yep صح، زي كذا تحط grass تحط خشب وكذا. yep فاهم. okay خلينا نجيب زيادة ذا. مشكلة هنا يعني ان السلا لو فيه، والله تصدقون يا عيال اللي عنده حركة نقدر نصيبها generator، بس لا ما ينفع خلاص cancel. ليش كنسلت؟ لان غالبا راح تستخدم ال redstone وما معنا redstone. yep. كنت ناوي اسوي مثلا آلي يعني generator آلي، لكن لازم redstone، لازم repeater، لازم اشياء ريدستونية، وحنا ما عندنا، قاعدين نلعب Skyblock. okay طيب. okay كذا كويس. okay كذا خلينا نشيل هذه، انا مخرب الشكل شوي، خليه مربع صغير بس عشان نتذكر، نخلد ذكراه. creeper. okay كذا يا اخي والله حرام يا اخي. ليش يموت؟ صوت spawn ما مات. انا عارف. طيب و despawn يعني مات؟ لو سمحت لو سمحت يعني. okay كذا. ايه لا كنت ودي live stream. اعطاني live stream، ليش ما تسوي live stream فيصل؟ والله يعني قاعد تحرجني الحين انت، جازي مرة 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 كويس يعني. مرة سعادة. مرة سعادة يعني. okay. طيب كذا نخلد ذكرى الراحل Mister Creeper. ترى okay شوف سويت هنا. okay ابن ولا بنت؟ لا بنتك تكفى. عمل نفسك ميت، عمل نفسك ميت، عمل نفسك ميت. ايه okay كفو. والله صارت منطقة اكبر بزيادة، بس لو نخلص هذه بس. okay بنخلص هذه على بال ما يجي الليل، ثم نقطع التصوير لان راح يرسمون، لكن لازم نقطع التصوير عشان يجي الصباح. واحد. لان بننجلد وحنا قاعدين نذبحهم. في creep، في اكثر من شيء. كم حطينا هناك؟ 7؟ 3. اتوقع 7 او 6، يعني باقي لنا يا 4 يا 3، اقل من 5 ان شاء الله نقدر نجيبها. لا، 7، باقي 7. 3. باقي 3 بس، مرة سهل ان نجيبها، لكن ما ودنا نطول التصوير، بنقطع التصوير. تصوير ايش؟ تسويل. metal ما تصوير. لا هذه مرة كلجة كلب. نقطع التصوير. تسوي، تعال مين يسوي معي؟ يا اخي تدري لو نجمع الاشياء اللي هما قاعدين نحط تحت صح؟ نخطي ايه. لو نجمعها يمكن تصير ستاكين او 3 ستاكات. خلاص يا اخي احنا عندنا generator. بس حتى يا اخي ال generator تقعد فيه اذا يعني مشوار تطول فتل ايش؟ فتل تطول. فتل تطول. تطول. okay ال cobblestone خلص عندنا. okay خلاص خلص هذه انا بس. معك انت كم معك حبه؟ خلاص ما بقى 7 حبات بس. okay. 4 3 2. لا ليش طحتي؟ والله اني جريت كذا، مديت يدي كذا تعالي واخذتها وبس يعني شكرا. ما عليكم شره يعني، ما عليكم يعني منا يعني، هو كذا سواليفه كذا واجد يعني. woods. 15 حبة. سوي كذا. okay. رتب الاغراض شوي. طيب كويس. okay كانهم بدوا، لا ما بدوا. ايه خلص راح الصبح. راح الليل. راح الليل. ان شاء الله يمدينا نخلصها. كم معك حبة؟ شوف تعال شوف. باقي شوي. زلا انه المنقذ ريان. ما يستاك يا حبيبي. ما كنت بكسر انا امزح. ليش طيب ليش؟ قال لي ذكي انك تمشي هنا يعني. يعني قال لي اني كذا. الزبدة شمع لا يرسمن بس احد. معنا slab. اوه راك respawn هنا. respawn نشرة يا عيال. لا خلاص خل بدل. لنا حد تقدر عشان ناخذ منك gunpowder. okay اخذت منه gunpowder، اخذت منه حبتين. هاي كفو. شكله ما يحتاج نروح هناك يا ابوي. اقول امسك. وشو؟ انا بحط ال gunpowder هنا، بحط اغراضي هنا. انت بال creep الاشياء اللي وراك اذبحهم. بس صدق احتاج، لا احتاج بس سيف. بحط اغراض. وش ذولي؟ يا ابني حط اغراضي هنا. باقي شوف باقي حبة واحدة بس ف سكر الباب. okay اصبر. okay صعبة، لا صعبة ادخل عليهم. ارجع ثواني. اوه إيه خلاص هنا في creeper. في creeper خلاص. وش ذا اللي مرة كثير والله كثير. okay ثواني ما معنا معك pickaxe؟ ما معي pickaxe لا. سوي خشبي ولا معك؟ مي. اقطع ام الزحمة يا ناس، زحمة وايد زحمة. وشو؟ شوف اللي جانا. team. امسك سيف ريان. ما معي الا نص قلب ونص، نص قلب. yo oh my God. تاخذ سيفك. سيفي وين سيفي؟ هلا رميت لك. يلا عليهم. يا الله اصبر فيصل. نزبن هنا لين يحترقون بس. تعال ازبن. تعال دعسناهم. مين؟ نبغى creeper. نبغى creeper احنا بس. والله creeper واجدين. ثواني. ايوه ايه طلع سيدي. طلع سيدي والله. oh my God. okay ترى يمدينا. جيبها هنا. خل هذا يطلق عليه. okay يلا ها اطلق يا سبايك. اوه جابوه حلو يمديهم. باقي شباب. جيبهم لي. okay جيب لي ايوه. تعال خلهم يجوا هنا. تعال هنا يا فيصل. okay انا بموت. اوه oh my god، لا لا، chest اتنا. okay اخي، خلاص خلصنا تحدي. هي خلصنا تحدي. زين، كيف موتهم ذولي؟ okay، هج هج. انا مت، انا مت، انا مت. بسم الله الذيب، انا بسمع والله. أوه لا لا، ايش يبون ذولي؟ انا مت، انا مت، انا مت. اما مت. خربوا، لا بغيت اموت. اهم شيء لا يخربون بس chest اتنا وال generator بس. هذه يمدينا نزرعها، يمدينا نسوي اي شيء. انتبه انتبه. تم حشر فيصل. ساعدني، طيب ساعدني. ساعدت بقلب نص. لا لا، هج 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 هج، اصبر، لا ترسم، لا ترسم، لا ترسم، انت لا يسكرون ذا chest اتنا بس. بعد راس. oh my god. والله ما جا شيء. ماشي ماشي ماشي، اي لان انفجر على مويه، انفجر على مويه، انفجر على مويه. الله، شكرا mister creeper. تم الدعس، تم الدعس من قبل ال mobs. ايه، معك سيف، معك سيف. ما معي سيف ولا تبن، ما معي ولا تبن والله. ما معك axe؟ طيب معي axe، okay. يعني بتجمع في هالزحمه. فيصل فيصل، افضل قرار نزبن هنا، لا تتحرك، لا تروح، لا تروح، لا تروح، لا تروح، ازبن هنا لين يطلع الصبح، ما بقي شيء. وين ما بقي شيء؟ شوف شوف القبر. ما عليك ما عليك. خلاص ازبن ازبن ازبن. طيب pickaxe ما معنا، نروح نسوي pickaxe خشبي. خلينا نسوي pickaxe خشبي، بس خلنا اول شيء ننتظر الصبح. ترى يمدينا نلحق، خلاص ترى سوينا التحدي. اما لا ما سويناه. هي وين المحبة؟ هي الو، لكن طلعت بغلط ولا انفجرت ولا شيء؟ ما ادري زبدة. اقول نحتاج سيف، عطنا لو خشبي يا ابوي. okay خلاص، سوي خشبي، سوي خشبي. سوي خشبي. امسك. ايش؟ ثاني ثاني. وانت رم نروح ناخذ ونرجع، ناخذ وننهي الحلقة. وش ناخذ؟ وهذا game بدر. شكرا على المشاهدة، لا تنسى ال like والله subscribe، وسيتم التعامل مع ال mobs هنا. يلا نشوفكم على خير. see ya. سلام. team team، اذبح هذا. okay okay، يلا سلام.